بسم الله على بركة الله. هنايا l'algèbre logique منين جات؟ Il décrit un système algébrique qui sera plus tard connu sous le nom d'algèbre booléenne. ملي كنقولوا algèbre booléenne، يعني c'est l'algèbre de Boole، ملي كنلعبوا ب les boules 1 ou 0. Dans ce système, les propositions logiques sont indiquées par des symboles et peuvent être exécutées par des opérateurs mathématiques abstraits qui correspondent aux lois de la logique. هادشي في ال mathématiques. غنمشيو donc les relations particulières. هاد les relations خاصنا نعرفوهم باش نديرو des simplifications ديال les fonctions اللي عندنا، باش تصيب واحد le système اللي هو minimal، يعني دوك les portes logiques اللي عندك بغيتي تنقص منهم. لحقاش باش تصايب un système بال logique combinatoire غتصايبو en fonction ديال هاد les portes اللي شفنا، ديال ال AND وال NAND وال et وال ou وال non ou وال ou exclusif وال non ou exclusif. هاد السته ديال les portes هادو هما مناش كنصاوبو les fonctions ديالنا في la logique combinatoire. Donc باش ن éviter يو نستعملو بزاف ديال les portes logiques، ضروري خاصنا نعرفو هاد les relations هادو باش كن simplifier يو la fonction ديالنا ونعوضوها ب les portes. مثلا الا كانت عندك A fois B راه هي B fois A، la même chose في la multiplication، جوج في ثلاثة راه هي ثلاثة في جوج، واحد في ال zéro راه هو ال zéro في الواحد. كذلك A plus B راه هي B plus A، واحد زائد zéro راه هي zéro زائد واحد. A plus B plus C راه هي A plus B، يعني بحال بحال. هادشي راه ce sont des fonctions de base، راكم déjà عارفينهم، غير كنحاولوا نبينوا شويه. A fois B plus C هي A fois B plus A fois C، يعني بحال كتنشر. من بعد عندك A plus 0 راه هي A، باينه، élément neutre. A plus A، l'élément neutre في la somme، l'élément neutre في la somme راه هو 0، وفي la multiplication هو 1، حيت الا ضربنا واحد في واحد العدد راه هو داك العدد، ولا زدنا zéro على واحد العدد راه هو داك العدد، يعني كتسمى élément neutre. من بعد عندك A plus A راه هي A. هادشي في l'algèbre de Boole، في l'algèbre booléenne. عندك A plus A راه هي A. الا درتي واحد زائد واحد راه ماشي هي جوج، هي واحد، لحقاش كنبقاو ديما في système binaire 1 و 0، و 0 زائد 0 راه هي 0. عندك 1 plus 1 هي 1، هادي خاصنا نعقلو عليها. علاش A plus 1 هي 1؟ حيت A تقدر تاخذ جوج ديال les valeurs، soit غادي تاخذ 0 soit غادي تاخذ 1. الا خدات 0، 0 زائد 1 راه هي 1. الا خدات 1، 1 زائد 1 هي 1، باينه. وهادي A barre، A plus A barre est égal à 1. علاش A plus A barre est égal à 1؟ لحقاش ناخدو مثال، الا خدينا ال un، الا خدينا مثال ديال واحد، ال A هو واحد، ال A barre شنو هو؟ هو ال zéro. الا درنا واحد زائد zéro راه هي واحد. الا خدينا المثال ديال ال zéro، ال zéro زائد zéro complémentaire، يعني ال zéro زائد واحد هي واحد. يعني في هاد le cas هذا ضروري كطيح في le complément، يعني ضروري غطيح في واحد، يعني ضروري غطيح في zéro زائد واحد، يا اما واحد زائد zéro يا اما zéro زائد واحد. عندك A fois zéro هي zéro، A fois A هي A، يعني واحد في واحد هي واحد، ولا zéro في zéro هي zéro. A fois un هي A، و A fois A barre هي zéro. هذه العكس ديال A plus A barre. يعني الا خدينا المثال ديال un، واحد fois واحد complémentaire اللي هو zéro، يعني واحد fois zéro هي zéro. الا خديتي zéro هي واحد، يعني تاخد هنايا zéro fois zéro complémentaire اللي هو واحد، يعني zéro في واحد راه هو zéro. ها théorème de Morgan اللي قلنا. Théorème de Morgan اش كاين؟ شنو كيقول لك؟ اذا كانت عندك A fois B le tout barre، يعني ال A fois B complémentée كامله، هي الا بغيتي تقسمها هي A barre plus B barre. هذا مهم، هذا في la simplification ديال les fonctions اللي عندنا. A fois B le tout barre est égal A barre plus B barre. وعندك A plus B le tout barre العكس est égal à A barre fois B barre. غير الا كان عندك ال fois، الا كان عندك ال multiplication كترجعها انت sommation ديال هادوك وكتفرق عليهم les barres، ولا كانت عندك sommation كترجعها multiplication وكتقسم هاد ال barre هادي كتقسمها عليهم، كل واحد كتعطيه ال barre ديالو. Application principale: transformation d'une somme en produit inversement. هنايا غنشوفوا l'exemple d'application. مثلا عندنا هاد la fonction هادي، اشنو كنلقاو في هاد les portes هادو؟ عندك هاد la porte اشنا هي؟ هي porte AND B fois C اللي هي هادي. هادو اللي كتلقاو هنايا راه هما les sorties ديال les portes اللي قبل منهم. Donc هادي هي B fois C، وهادي اللي قلنا ديال ou، ماشي ال ou exclusif، غير ال ou، هادي ديال ال ou هي A plus B fois C اللي عندنا هنايا، يعني A plus B fois C. وهادي ديال la multiplication ديالاش؟ ديال les entrées اللي داخلين فيها. Les entrées اللي داخله، l'entrée الاولى اللي داخله هنايا راه هي A plus B fois C اللي هي هادي كاملة اللي حطينا هنايا fois C. C جبناها عاوتاني من هنا، ها هي جاية طق داخله هنا في l'entrée الثانيه. هي صافي كتحط la fonction ديالك بحال ما هكا. دابا هاد la fonction هادي راه application، شي application صغيره، application صغيره. عندنا هاد la fonction ديالها، بغينا نغياليزيوها، غنغياليزيوها ب les portes logiques اللي قرينا الفوق ديال les portes AND، les portes. هذا هو l'algèbre، هذا هو l'algèbre logique ولا la logique combinatoire. هذه هي la base ديال la logique combinatoire. La simplification. دابا ها شنو قلنا، الا جينا دابا بغينا نغياليزيو هادي كتجي شوية غادي نستعملو بزاف ديال les portes. Par contre الا عرفنا كيفاش نسامبليفيو هاد la fonction هادي نقدروا نيتيليزيو حنا غير جوج ديال les portes ولا ثلاثة ديال les portes اللي فيهم غير جوج ديال les entrées مثلا. ولا الا جينا simplification غادي نشدو هاد la fonction اللي خرجت لينا غنشروها، غنديرو هي A fois C plus C fois B fois C اللي خرجت لينا هنايا. داكشي اللي قرينا في الاول، اشنو قرينا؟ قرينا بان الا كانت عندك A fois A راه هي A، هادشي اللي قرينا. يعني الا كانت عندك 1 fois 1 راه هي 1، ولا كانت عندك 0 fois 0 راه هي 0. هاد C fois C غنخرجوها حنا غير C، يعني غتولي عندك هي B، هي A C plus B C، ومن بعد غنعملو بال C، يعني تولي عندك هي C عامل A plus B. وشوف من هادي نتايا تحولتي لهادي، donc درتي واحد ال simplification اللي هي كبيره. ها la sortie اللي ولات عندك هادي في هادي، واش حيدتي انت شحال؟ حيدتي شحال ديال، حيدتي entrée، سامبليفيتيها انت، ودابا انت مينيميزيتي la fonction ديالك. بلاصة ما تستعمل بزاف ديال les portes غتولي تستعمل قليل. هذا هو زعما la simplification الدور ديالها. هنايا عاوتاني exemple d'application: création d'un logigramme، équation logique de départ. هنايا الا تعطاتكم واحد la sortie ولا مثلا عندك واحد ال système انت déjà عارف la sortie ديالو كي دايره، بقيتي كتقرا في شي كتاب ولا شي دفتر ولا شي article مثلا باش تصايب واحد l'application تحطها في الدار مثلا، la sortie ديالها راه هي S est égal A plus B fois C fois D barre. يعني بغيتي تصايب هادي شنو كدير باش كتسهل عليك؟ كتبدا ليها من الاخر، كتبدا من الاخر. عندك fois، عندك هاد ال multiplication، انت صايبتي la porte الاخرى S هي D multiplié fois هاد les variables كاملين. انا حطينا هاد les variables كاملين هنايا. دابا غنمشيو واش غنصايبو؟ غنصايبو هاد la fonction هاد ديال plus. ها صايبناها هي A fois B fois C le tout barre، ها هي هنايا مزيان. غنمشيو دابا غنعاودو نصايبو هاد la fonction هادي، هي هادي. ها واحد l'inverseur لقيتوه هنايا بحال اللي لقينا الفوق ديال ال complément. هادي دابا شناهي؟ هادي واحد ال porte NAND اللي غتعطينا B fois C barre، وهادي واحد ال porte OU اللي غتعطينا A plus B fois C barre، وهادي porte AND ديال multiplication اللي غتعطينا D multiplié fois هاد ال variable كامل اللي فيه A plus B fois C le tout barre. صافي انت صايبتي ها les entrées اللي عندك A B C D، وها l'application ديالك كملات في logique combinatoire. يعني كتبدا ليها من الاخر. هذه c'est une.